أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولا عدوان إلا على الظالمين يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك حمدا طيبا مباركا فيه كما تحبه وترضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ننجو بها من النزغات ونرتقي بها إلى أعلى الدرجات يا رب إن ذنوبي في الورى كثرت وليس لي عمل في الحشر ينجيني وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا سويداء قلوبنا محمدا رسول الله ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت لي أحمد نبيا سيدي يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النسائم وما غردت على الأيك الحمائم أما بعد فيا أمة الحبيب الأعظم رسول الله
أوصيكم ونفسي الخاطئ المذنب بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. قال تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اللهم سدد قلبي ولساني، اجعل الصدق والإخلاص رائدي في كلامي، افتح اللهم مسامع وقلوب الحاضرين لسماع نصيحتي. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم اجمع شملنا ووحد صفنا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم إنك تعلم الساعة أننا دخلنا في جوارك وفي حصنك وفي ضيافتك، فلا تخرجنا من هذه الضيافة إلا وقد غفرت لنا ذنوبنا، وسترت لنا عيوبنا، وفرجت لنا كروبنا، ونفست لنا همومنا، وشافيت منا كل مريض، وعافيت منا كل مبتلى، وأصلحت ذات بيننا يا أرحم الراحمين. وبعد أيها الإخوة الكرام، أعيش وإياكم في هذه الساعة المباركة مع خلق عظيم، مع خلق كريم لابد لكل مسلم أن يتحلى به، ولا بد لكل مسلمة أن يكون دسارها هذا الخلق. هذا الخلق أيها السادة الذي افتقدناه في هذه الأعوام القليلة الماضية، هذا الخلق الذي افتقده كل بيت، بل كل مدرسة، بل كل جامعة، بل كل مجموعة. ما هو هذا الخلق يا ترى؟ إلى أين تمضي بنا أيها الشيخ؟ إلى قول الله عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا، نداء من الله إلى الذين آمنوا، نداء تشريف. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فأصلحوا ذات بينكم. هذا الإصلاح، هناك صالحين ولكن هناك مصلحين، وفرق شاسع بين الصالح والمصلح. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. هذه وظيفة النبيين والمرسلين، هذه وظيفة العلماء الربانيين، هذه وظيفة أصحاب الخلق الكريم. إن أريد إلا الإصلاح في الأرض. الصالح قد ينفع نفسه مهما بلغ من درجات الصلاح والمعرفة والولاية، إلا أن المصلح ينفع نفسه ولا يكون المصلح إلا صالحا، ولكن الصالح لا يكون مصلحا إلا إذا اندرج في مدارج المصلحين. لذلك المصلح وارث الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إذا الخلق الذي أردت أن أتحدث عنه على مسامعكم أيها الكرام أيتها الكريمات هو إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين. لماذا في هذه الآونة، في هذه الأيام كثرت الخصومات على كل المستويات، في الجامعات، في المدارس، في المعاهد، في المصانع، في المتاجر، حتى في مساجدنا. ترى الأخ المسلم يخاصم أخاه، أتدري على ماذا؟ قال: لأنه جلس مكانه، وكأن المكان قد طوب باسمه. المساجد بيوت الله، وقد نهانا المصطفى عليه الصلاة والسلام أن نقيم ولدا أو غلاما لنجلس مكانه أبدا. الخصومات في البيوت، ولو أنك إذا ما نزلت إلى دور القضاء لتجد آلاف مؤلفة من الخصومات والشحناء والبغضاء على مستويين اثنين:
المستوى الأول البيت الزوجية كثر الطلاق وكثرت نسبة الطلاق. أتدرون لماذا هذا الخلاف؟ لماذا هذه الخصومة؟ آتي بقصة واحدة. منذ أسبوعين كنت في دار القضاء، الرجل يتخاصم مع زوجته تحمل عليه أيما حمل هي وأهلها. أتدرون لماذا؟ لأنه قال لها: لا طاقة لي بتحمل جوالك أن تحمليه طيلة الليل. وبدأت الخصومة والشحناء إلى أن أولت بهذه المرة بالطلاق والانفصال، ولها 4 من الأولاد. الأمر الثاني الذي عاصرته وسمعته ورأيت بأم عيني كثير من الإخوة والأخوات على باب القضاة. أتدرون لماذا أيها السادة؟ لأن الأب حرم البنات الإرث الشرعي، فأولى هذا بعد موته إلى ذهاب الأبناء والبنات إلى المحاكم ليقضي بينهم القضاء. وأيما وارث حرم ورثته، أيما أب أو أخ من حرم وارثا إرثه حرمه الله الجنة. مع هذين الطريقين أمضي الآن، والمظالم كثيرة والشحناء كثيرة، ولكن تعال معي الآن لنطرق باب سيد الأنام عليه الصلاة والسلام من الحديث الذي يرويه الإمام الحاكم في المستدرك من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: بين نحن جلوس عند رسول الله، اسمع معي يا حبيب رسول الله، افتح مسامع قلبك وأنت تصلي عليه، وكأنك الآن جالس بين يديه. يقول أنس: بين نحن جلوس عند رسول الله فضحك المصطفى حتى بدت نواجذه، فقال له عمر: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما يضحكك؟ بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما يضحكك؟ قال: يا عمر، رجلان من أمتي جثيا بين يدي ربي يوم القيامة. جثيا أي جلسا على ركبهما. فقال الأول للآخر: يا رب، خذ بمظلمتي من هذا الأخ. مظلمتك؟ الله أكبر. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا. أدران تنزل بمالك الآن على المحكمة وتحرم أخواتك البنات، أدران باتصالاتك ومعارفك تحرم خواتك البنات، أدران باتصالاتك ومعارفك وعزوتك وقبيلتك وعشيرتك أن تظلم بنات الناس. لكن هناك، تأمل معي وما أدراك ما هناك. قال: ما هي مظلمة؟ خذ لي حقي يا رب، خذ لي حقي من هذا العبد، مظلمتي، رد علي مظلمتي. فيقول الرب جل جلاله: ومن أين لأخيك أن يرد عليك مظلمته ولم يبقى من حسناته شيئا. يقول أنس: فدمعت عينا رسول الله وقال: أحوج ما يكون العبد في ذلك الموقف العظيم، وإنه ليوم عظيم، وإنه ليوم عظيم يأتيه يفر المرء من أخيه وأمه وبنيه وصاحبته وبنيه
امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. يوم لا ينفع فيه درهم ولا دينار. ماذا يحمل عنه؟ ليحمل عني من أوزاري. بكى الحبيب: من تحبون أن تصلوا عليه؟ هناك بحاجة الناس أن يحمل من أوزارهم. لماذا؟ لأنهم لم يردوا المظالم في دار الدنيا. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. ظلمت زوجتك، ظلمت زوجي، ظلمت جارك، ظلمت أخوك المسلم. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ أخاه بالسلام. لا يحل أن يحرم على كل مسلم هجر أخته السنوات الطويلة من أجل الورثة ومن أجل الإرث. هجر أخاه وبينه وبين أخيه 30 سنتيمتر، 10 سنين، من أجل كلمة قالتها زوجته. افترت على أخيه، لم يتحقق الأخ. أليس هذا حالنا؟ أسألكم بالله، أليس هذا حالنا؟ افترت عليه وعلى زوجته منذ 10 سنوات لا يتكلم مع أخيه. أين إصلاح ذات البين؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم، يقول أنس: فبكى النبي، فيقول الله عز وجل إلى صاحب الحق: ارفع رأسك وانظر إلى أعلاك. فينظر فيقول الله عز وجل: ماذا ترى؟ يقول: مدينة من الذهب ومتوج باللؤلؤ والألماس. يقول: أتدري هذه لمن؟ قلت: لمن يا رب؟ لمن يا رب؟ قال: لمن يدفع الثمن. قال: ومن يدفع الثمن يا الله؟ ومن يقدر أن يدفع الثمن يا الله؟ قال أنا. كيف؟ قال: بعفوك عن أخيك، بعفوك عن أخيك، وإن تعفوا وتصفحوا ذلكم خير لكم. العفو من شيمة الكرام، بعفوك عن أخيك. قال: اللهم إني قد عفوت. قال: إذا خذ بيد أخيك وادخلا إلى أعلى الجنة. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عباد الله اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فإن الله يصلح بين عباده يوم القيامة. الله يحب الصفح، الله سبحانه وتعالى يحب الصفح والعفو. ولذلك ورد أيها الأحباب من حديث الإمام مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة في كل يوم اثنين وخميس، فيغفر الله عز وجل لسائر خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. اتأمل معي هذا الكلام، ما بيطلع عليكم، تأمل. إلا لمشرك أشرك بالله، إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. والثاني لمن حمل في قلبه الضغناء والبغضاء والشحناء على أمة سيدنا محمد، أو على فرد من أفراد أمة سيدنا محمد. وأختم أيها الأحبة بذلك الرجل الذي كان يدخل على الصحابة وعلى رأسهم سيدي ومولاي رسول الله. يقول الحبيب عنه: يدخل الآن علينا رجل من أهل الجنة. تأمل الصحابة وكانوا متأملين، فهم خير الخلق بعد النبيين والمرسلين، خير القرون قرنهم، يتأملون من كلام رسول الله. يعي كل واحد منهم
وعيا كاملا لكلام رسول الله، ينزل كلام النبي الأعظم محط قلبه. يدخل الآن علينا رجل من أهل الجنة، الحديث محفوظ بدي آخذ منه ملمح بس. في اليوم الثاني، في اليوم الثالث يدخل الرجل نفسه، ثم يكون من ابن عمر رضي الله عنه ابن عمرو أي أن يصحبه إلى باب البيت، يطرق الباب ثم يقول له أهلا وسهلا، فيدخل عليه ويبقى عنده ثلاثة أيام، ثم يستأذن سيدنا ابن عمر ويمضي. يقول له يا هذا سمعنا رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى من تحب أن تصلي عليه، يا هذا سمعنا من رسول الله ثلاثا أنك من أهل الجنة، وأنا مكثت عندك 3 أيام لم أرى منك كثير صلاة ولا صيام ولا ذكر ولا تلاوة لكلام الله، بل أجدك إنسانا طبيعيا، ما العمل الذي عملته لأن يقول بك رسول الله كذا وكذا. قال هذا ما أنا عليه كما ترى يا أخي الإسلام. ثم يمضي ابن عمر، ولما وصل إلى الباب قال له يا ابن عمر اسمع يا حبيب رسول الله، اسمع يا من تنام وأنك تفكر في زيد وعمر وتقسم أنك لو عشت إلى غد لقسمت ظهره في المحاكم، لقسمت ظهره في الوظيفة، لقسمت ظهرنا بين أبنائها وبناتها، لقسمت ظهر جارك إن فعل ما فعل البارحة. اسمع وأنت تصلي عليه. لذلك يقول له يا ابن عمر تذكرت أمرا، قال هاته، قال ما وضعت رأسي على وسادتي إلا قلت اللهم إني أشهد، اللهم إني أشهدك أنني لا أحمل في قلبي ضراء ولا شحناء على أحد من أمة محمد، وإني قد عفوت وصفحت وسامحت كل من أساء إلي. مضى ابن عمر إلى أين؟ إلى سيد ولد آدم سيدنا رسول الله، من تحب أيضا أن تصلي عليه، وإذا به الحبيب، وإذا بالحبيب يقول له يا ابن عمر ألا إنها الأخيرة أن تبيت على فراشك وليس في قلبك شيء، وإذا ما عاداك إنسان فاصبح واعف. ألا تحب أن يعفو الله عنك؟ ألا تحب أن يصفح الله عنك؟ أسأل الله تعالى أن يستخدمنا كمصلحين، وأن يصلح ذات بيننا، وأن يتولى أمورنا، وأن يغفر ذنوبنا، وأن يصلح ذات بيننا، وأن يجعلني وإياكم من المصلحين ومن الذين يتخلقون بهذا الخلق الكريم، وأن يستخدمنا لخدمة الإصلاح فيما بين المسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، فكل منا يستغفر ربه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا من لا نبي بعده بلغ الرسالة، أدى الأمانة، نصح الأمة، كشف الغمة، جاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. تخاصم سيدنا بلال مع سيدنا أبي ذر الغفاري سيد بني غفار. ماذا قال له أبو ذر؟ عيره بأمه، قال له يا ابن السوداء. فغضب سيدنا بلال وحمل في قلبه على سيدنا أبي ذر، وهذا ما كان في عصر النبي الأعظم والرسول الأكرم. هذا ما حصل من شحناء ومن رضاء. ولكن تعالوا إلى نهاية هذا المطاف وهذا اللقاء بكم. مضى سيدنا بلال إلى سيد الأنام صلى الله عليه وسلم
يخبره بما قال له أبو ذر، فقال له عيرني بأمي، فقال يا ابن السوداء. فلما قدم أبو ذر الغفاري قال له يا أبا ذر عيرته بأمه، إنك امرئ فيك جاهلية. يقول سيدنا أبو ذر الرجاع التواب الذي يتوب إلى الله والذي يعود إلى الله: وددت لو أن أمي أبي ذر لم تلد أبا ذر. إنك امرئ فيك جاهلية. فما كان من أبو ذر إلا ليعلنها للأمة الإسلامية جمعاء أنك إذا اعتديت على أخ مسلم ليس لك وليس عليك إلا أن تستسمح وأن تستغفر وأن تهدي إليه هدية. يعني اليوم الواحد بحاجة منا أنه يرفع تليفون المعتدي ويقول له يا أخي أنا أذنبت فسامحني. بدنا أكثر من هيك؟ والله ما بدنا. والله يا أختي الله يرضى عليك، أنا كنت أصم وأبكم عندما اعتديت على حقوقك، على حقك. ها هو حقك، أنا سامحيني، بعتذر. ترضى الأخت وبيرضى الأخ. الجار والله ما بده منك إلا كلمة. تخاصما من أجل كيس من قمامة، لو وددت أنك رأيته في صلاة الفجر وكل منكما خارج من بيته لصلاة الفجر، فإذا قلت له السلام عليك سامحني عما حصل مني البارحة، والله لسامح. يعني المسلمين فيهم خير، المؤمنين فيهم خير. لا يريد الواحد منك إلا كلمة طيبة، والكلمة الطيبة صدقة. والله الزوجي اتصل بينك وبين لسقف الغرفة ما بتقول للسماء، إذا قلت له أنا بعتذر كأنما لقيت الدنيا. لا تخبي هالكلمة، لا تتعنت، لا تكون عنيد، لا تكون متكبر. أمة الحبيب الأعظم ليس في قلبها كبر، ولذلك قال لها لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من كبر. عم مين عم تتكبر؟ على مين عم تتكبر؟ على زوجتك، على أبوك، على أمك، على أخوك، على أختك، على جارك، على أخوك في المسجد. لا يدخل الجنة. انتبه، تتكبر بمالك، تتكبر بجاهك، تتكبر بوظيفتك، بعشيرتك. انتبه، هذا ما بيليق بمسلم، هذا لا يليق بمسلم، بل يليق به التواضع والتواضع. تواضع، ومن خلال التواضع أن يتطاوع الأخ مع أخيه. نعم أيها الأحبة، انتبه الآن إلى أبو ذر على رؤوس الخلائق، سيد بني غفار. ولو كان الوقت يتسع لذكرت لكم إسلام سيدنا أبي ذر لتعلم من هو أبو ذر مع سيدنا بلال. هذا الدين العظيم الذي ساوى بين السادة وبين العبيد، بين الفقير والغني، بين الآمر والمأمور، بين الملك والمملوك. هذا الدين العظيم. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، ومن أراد العزة بغيره أذله الله. سيدنا بلال ماذا يقول الآن سيد بني غفار؟ أبو ذر الغفاري يقول يا رسول الله تبت إلى الله، عدت إلى الله، رجعت إلى الله، فوالذي بعثك بالحق لا يخرج ابن السوداء الآن من مقامك ومجلسك حتى يقع بقدمه السوداء ركبة ابن البيضاء. أي تطاوع هذا، وأي تسامح هذا، وأي سمو هذا، وأي إصلاح لذات البين هذا الذي خطه التاريخ بقلم من النور. الله طيب، جاد بكلامه سيدنا أبو ذر. بدنا نشوف ردة ايش؟ فعل المساء إليه. بتقول له لا ما برضى، لو تيجي عمان وقربت ما برضى، بدك تصف لي ابن من هون لعمان لحتى نرضى. هذا ما هي أخلاق المسلم. اسمعوا إلى أخلاق المسلم، إلى أخلاق المؤمن المحسن، إلى سيدنا بلال. هاتنا يا بلال. يقول والذي بعثك بالحق بشيرا ونذيرا. يا رسول الله لا أسمح لابن السوداء أن يطأ بقدمه السوداء ركبة ابن البيضاء ولو أنه سجد فيها لله سجدة واحدة. أنا ما برضى،
أنا بدي أدوس على الأخ سجد، أنا بدي أدوس عليه، أنا بشقة قلم بدي أحطه وراء الغير، أنا بشقة قلم بدي أروح أشتكي عليه بهتانا وزورا، أنا بدي أعتدي عليها وعلى أراضيها التي تركها لي ولها والدها، أنا بدي أعتدي على زوجتي ذات إنها خلقت من ضلع أعوج. على مين عم بترجى أنا؟ على مين؟ على جاري بيقول لا إله إلا الله محمد رسول الله من أجل كيس أمامي؟ على زميلتي الوظيفي لأنه أقل مني رتبة بدي أمسح في الأرض؟ فما في أعلى منك؟ البر لا يبلغ، الذنب لا ينسى، الديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. وارض اللهم بفضلك وجودك عن سادات ديننا وموالينا سيد أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض علينا معهم يا أرحم الراحمين. هذه ساعة من ساعات الله ويوم من أيام الله، اجلسوا على ركبكم واعتقدوا أنها ساعة الاستجابة بتذلل وخضوع، وقولوا معي اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا جار المستجيرين، يا جليس الذاكرين، يا أمان الخائفين، يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم اجعلنا من الصالحين المصلحين، اللهم اجعلنا من الصالحين المصلحين، اللهم اجعلنا من الصالحين المصلحين. اللهم إنا نعاهدك ونحن في مسجد سيدنا طارق بن زياد من سماء عمان الشام، يا من ترى مكاننا وتسمع دعاءنا، على أننا نشهدك أننا لا نحمل ضغينة ولا حقد ولا عداوة على أي مسلم أو مسلمة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعيننا من الخيانة، وألسنتنا من الكذب، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إلهنا ومولانا رب العالمين، نسألك ونعتقد أنها ساعة الاستجابة. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا تدع لنا ولمن حضر معنا ولأمة سيدنا محمد من عهد نبينا إلى قيام الساعة ذنبا إلا غفرته، هما إلا فرجته، كربا إلا نفسته، دينا إلا قضيته، مريضا إلا شافيته، ميتا إلا رحمته، ضالا إلا هديته، فاسقا إلا أصلحته، عدوا إلا قهرته، ظالما إلا قسمته، مظلوما إلا نصرته، بعيدا إلا قربته، عسيرا إلا يسرته، ولدا إلا أصلحته، زوجة وابنة وأختا وأما إلا سترتها. اللهم استر أعراضنا وأعراض المسلمين، اللهم لا تشوه وجوهنا في النار، ولا عرضنا بالعار، ولا أرضنا بالدمار، يا عزيز يا غفار. اللهم رد الأمن والأمان والسلم والإسلام إلى بلاد الشام، إلى القدس والأقصى وفلسطين، إلى اليمن الحبيب، إلى العراق الشقيق، إلى ليبيا الحبيبة، إلى بورما الطيبة. اللهم عليك بأعداء المسلمين، اللهم عليك بأعداء المسلمين، اللهم عليك بأعداء المسلمين، فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم أدم نعمة الأمن والأمان على الأردن الحبيب. اللهم من أراد بالأردن وأهله خيرا فوفقه إلى كل خير، ومن أراد بهم غير ذلك فاجعل دائرة السوء عليه. اللهم وفق عبدك ملك البلاد لما فيه مصلحة العباد والبلاد، هيئ له البطانة الصالحة، اصرف اللهم عنه بطانة السوء. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. وأنت أخي